هل تعلم انه هدف وحيد يفصل نسور قرطاج على الهدف رقم 100 في ال Coupe d'Afrique؟ يظهر فيك ما تعرفش، ما تبعني للاخر ويجي نحكي لك على اكثر خمسة منتخبات تسجيلا للاهداف في كاس افريقيا. في المركز الخامس نلقاو المنتخب الوطني التونسي اللي سجل 99 هدف في 20 نسخة لعبها في كأس أمم إفريقيا. في المركز الرابع نلقاو منتخب غانا اللي سجل 133 هدف في 102 مباراة لعبهم في كأس أمم إفريقيا. أما في المركز الثالث فنلقاو منتخب نيجيريا ومنتخب الكاميرون اللي سجلوا 137 هدف في كأس أمم إفريقيا. في المركز الثاني نلقاو منتخب الفيلة، منتخب ساحل العاج، اللي سجلوا 144 هدف في 99 مباراة لعبوهم في ال Coupe d'Afrique. وقبل ما نتعداو لصاحب المركز الأول، ما تنساش تعمل لنا j'aime للفيديو وتكتب لنا في commentaire شكون أول منتخب توج بكأس أمم إفريقيا. أما صاحب المركز الأول وأكثر منتخب تسجيل الأهداف في كأس أمم إفريقيا فهو المنتخب المصري برصيد 168 هدف في 25 مشاركة.